الرحمن الرحیم اللهم صل علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی محمد وصحاب محمد وبارک وسلم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین یا رحمۃ للعالمین. انت شفیع المذنبین ادرک لنا یوم الحزین فضل وجود والکرم فضل وجود والکرم فضل وجود والکرم. یا رسول اللہ کر یاری صلی اللہ پڑھا لکھواری. اللهم صل على محمد وعلى محمد واصحاب محمد وبارك. السلام عليكم يا رسول الله، السلام عليكم يا سيدنا ابو بكر الصديق، السلام عليكم يا سيدنا عمر بن الخطاب، السلام عليكم يا وزيرين رسول الله. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وعلى محمد واصحاب محمد وبارك. السلام عليكم يا حبيب الله، السلام عليكم يا رحمة للعالمين، السلام عليكم يا رحمة العاشقين، السلام عليكم يا مراد المشتاقين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين أدرك لنا يوم الحزين فضل وجود والكرم فضل وجود والكرم فضل وجود والكرم. يا رسول الله کر یاری صلی اللہ پڑھا لکھواری. اللهم صل على محمد وعلى محمد أصحاب محمد وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وعلى محمد وأصحاب محمد وبارك وسلم.